تم تأسيس مركز معلومات للإرشاد الاجتماعي لتقديم معلومات عن الخدمات المتاحة للأشخاص الذين يعيشون في غازي عنتاب. نقدم دورات لغة مجانية للجميع ونشاطات مختلفة للأطفال والشباب والنساء. زوروا مركز معلومات، اسأل واستفسر. جامعة غازي عنتاب هي جامعة حكومية، والتعليم فيها يشمل المراحل المتوسطة والجامعية والدراسات العليا، ماجستير ودكتوراه. الدوام النهاري مجاني، أما الدوام المسائي مدفوع التكاليف، ما عليك إلا دفع رسوم التسجيل ودورة اللغة التحضيرية والتي مدتها عام. يستطيع الطلاب السوريون أيضاً التقديم على منح جامعية مقدمة من جامعة غازي عنتاب أو من إحدى المنظمات التي تقدم منح جامعية. التقديم للطلاب الجدد: يستطيع الطلاب السوريون الذين يحملون شهادات ثانوية من أي بلد معتمد أو اجتازوا امتحان البكالوريا المطلوب من قبل وزارة التعليم التركية التسجيل في جامعة غازي عنتاب. كل الشهادات الصادرة من الدول الأجنبية يجب أن تكون مصدقة من وزارة التعليم. على الطلاب السوريين الذين يريدون التسجيل في جامعة غازي عنتاب دفع $50 لقاء رسوم الامتحان على الإنترنت، على أن تتم في إحدى البنوك المذكورة في إعلان تسجيل الجامعة، واحصل على وصل بذلك. بعد دفع الرسوم على الطالب تعبئة استمارة الطلب على الإنترنت وطباعته، ومن ثم تحضير الوثائق المطلوبة: شهادة الثانوية مصدقة أو أي نتائج امتحان مثل امتحان سات. وصل الدفع: صور بحجم قياس صورة جواز السفر، شهادة لغة إن وجدت، صورة عن بطاقة الحماية المؤقتة، صورة عن جواز السفر أو الهوية الوطنية، نسخ إلكترونية لكل ما سبق ذكره. بعد تجهيز الوثائق المطلوبة يسجل الطالب دخول على الموقع الإلكتروني لجامعة غازي عنتاب ليملأ المعلومات ويحمل الوثائق المطلوبة، وبعدها يختار القسم الذي يريده. يحق للطالب اختيار 3 أقسام فقط. بعد ملء المعلومات المطلوبة يطبع الطالب استمارة الطلب وينسخ عدة نسخ عنها لتقديمها لشؤون الطلاب لكل قسم اختاره، وبعدها ينتظر موعد الامتحان المطلوب من قبل جامعة غازي عنتاب والذي يتم تقديمه على الإنترنت. يتضمن الامتحان مجموعة من الأسئلة والتي تقيم بدورها استعداد الطالب للالتحاق بالقسم الذي اختاره. بعد أخذ الامتحان ينتظر الطالب النتائج، وهناك نوعين من القبول: قبول مباشر وقبول بديل. تقوم الجامعة بتوجيه الطلاب الحاصلين على القبول المباشر والقادرين على الدراسة باللغة الإنجليزية إلى قسم اللغة الإنجليزية لتقديم امتحان الإعفاء من اللغة، وتوجيه الراغبين بالدراسة باللغة التركية إلى قسم اللغة التركية لتقديم امتحان الإعفاء من اللغة. في حال اجتياز الامتحان يبدأ الطالب السنة الأولى من الدراسة في الجامعة. في حال الرسوب في الامتحان يجب دراسة اللغة لمدة عام. سنة اللغة التحضيرية للغة الإنجليزية في الصفوف النهارية مجانية، أما اللغة التركية مدفوعة الأجر. الطلاب الذين يحملون شهادة توفل، IBT أو سات أو أي شهادة مقبولة من الجامعة وبالعلامات المطلوبة من قبل القسم الذي اختاره الطالب يتم إعفائهم من امتحان اللغة الإنجليزية وسنة اللغة التحضيرية فقط في حال قبول الشهادة من قبل المعهد العالي للغات. والطلاب الذين يحملون شهادة تومر مستوى C1 يتم إعفائهم من امتحان اللغة التركية وسنة اللغة التحضيرية أيضاً. التقديم لاستكمال الدراسة بعد انقطاع: إذا وافق مجلس التعليم العالي تقبل جامعة غازي عنتاب الطلاب السوريين الذين يريدون استكمال دراستهم التي بدأوها في سوريا. في حال عدم وجود القسم نفسه يستطيعون التقديم على أقسام مشابهة. على جميع الطلاب تحضير الوثائق المطلوبة لتقديم الطلب: ترجمة وتصديق كشف العلامات، الشهادة الثانوية مترجمة ومصدقة، توصيف المواد من الجامعة في سوريا، صورة عن البطاقة الجامعية، صورة عن جواز السفر أو عن بطاقة الحماية المؤقتة، صور بحجم قياس صورة جواز السفر، شهادة لغة إن وجدت. بعد تجهيز الوثائق المطلوبة على الطالب تقديم نسخ عنهم إلى قسم شؤون الطلاب التابع للقسم الذي يريد الدراسة فيه، وعليه متابعة الطلب عن طريق الاتصال الدائم بالمكتب. إجراءات امتحان الإعفاء وسنة اللغة التحضيرية للغة التركية أو الإنجليزية المتبعة للطلاب في جامعة غازي عنتاب هي نفسها المتبعة للطلاب الجدد. التقديم على قسم الدراسات العليا: الطلاب الذين يريدون التقديم على برامج الماجستير والدكتوراه في جامعة غازي عنتاب عليهم تحضير الوثائق التالية: ترجمة وتصديق كشف علامات التعليم الجامعي، ترجمة وتصديق الشهادة الجامعية، صورة عن جواز السفر أو عن بطاقة الحماية المؤقتة، صور بحجم قياس صورة جواز السفر، السيرة الذاتية للطالب، الوثائق التي تبرهن خبرة الطالب في المجال المقدم عليه بقسم الدراسات العليا، شهادة لغة إن وجدت. يملأ الطالب استمارة الطلب التي أخذها من قسم شؤون الطلاب للدراسات العليا ويقدمها باليد لنفس المكتب ونسخة من الوثائق المطلوبة. بعد قبول الطلب يتبع طالب الدراسات العليا نظام الإعفاء من اللغة وسنة اللغة التحضيرية نفسها التي يتبعها طلاب الجامعة.
لمزيد من المعلومات يرجى التواصل مع مركز معلومات للإرشاد الاجتماعي. الموظف المسؤول عن المعلومات لدينا سيكون دائماً على استعداد لإعطائك معلومات عن الخدمات المتاحة لك في مدينة غازي عنتاب.